Evvel Ani, ardınca da cümle Anadolu topraklarını tamam. alacağım. Ondan o kadar eminsiniz evet. yani. Haydi, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناة كاي هاني داني. في هذا الفيديو سوف نتحدث عن أحداث الحلقة القادمة من مسلسل ألب ارسلان وهل حقا سنشاهد بأن الباغوت سوف يفارق الحياة في الحلقة القادمة وأيضا من الذي سوف تنقذ السيدة جوهر من بين يدي مساعدة السيدة سفرية أعزائي المشاهدين بعد نزول الإعلان الأول للحلقة الواحدة والثلاثون من مسلسل ألب أرسلان شاهدنا بأن زوجة السيد إبراهيم ينال كما أخبرتكم في فيديو السابقه بانها هي من سوف تنقذ السيده جوهر لكي تكبر في عين السيده جوهر وتكبر في عين البارسلان والسيده سيلجان وبهذا سوف يؤدبون مساعده السيده سفريه وايضا اعزائي المشاهدين البغوت لن يموت في الحلقه القادمه لان البارسلان لن يعني يعطي لهذا له الموضوع اي اهتمام وسوف يشاهد التكفور البيزنطي بان البارسلان لا يعطي للموضوع اي اهميه وسوف يقول بدل ان يقتل قائدا عظيما شارك مع كيكا فيمينوس وانقذ الجنرال دوكاس وايضا ساعد النقيب ديوجين سوف يجعله تحت لوائه ويده اليمنى خصوصا بعد ان شاهدنا فشل ابنه الذريع الكسندر فبهذا سوف يجعل الباغوت هو من يكون يده اليمنى بدل الكسندر وعلى الارجح سوف نشاهد نهايه الكسندر في خمس حلقات مقبله وبهذا تنتهي هذه الشخصيه ويستمر الباغوت في خداع التكفور غريغور وبهذا يقوم بفتح قلعه اني وشاركونا آراءكم في القسم الخاص بالتعليقات اذا كانت لديكم اي اراء او اقتراحات